المزمور 43. خذ لي حقي يا إلهي، دافع على القضية ديالي ضد قوم ما كيرحموش، ومن الغشاشين والظالمين نجيني، حيت انت إلهي وحمايتي. إيوا علاش رفضتيني؟ علاش كنتمشى وأنا مغموم حيت عدياني كيتعداو عليا؟ صفت النور والحق ديالك باش يقودوني للجبل ديالك المقدس ويديوني للسكنة ديالك. وهكا غنمشي للمذبح ديال الله، عند الله اللي هو سر الفرحة ديالي، وبالغناء على العود غنحمدك يا الله الإله ديالي. علاش انتي مغمومة أنفسي، وعلاش كتنيني في الداخل ديالي؟ ديري رجاك في الله، حيت راني غنبقى نحمدو، هو نجايا والإله ديالي.